ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة معلومة تفيدة. النهاردة هنقدم لكم موضوع عن فوائد الجوافة. أنا بحبها ومفيدة للبرد ومفيدة للصعاد. الجوافة مفيدة للأسنان ومفيدة للجروح ومفيدة للإسهال. ومش تنسوا اللايك كريم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل تعلم ماذا يحصل في الجسم عند تناول ثمرة من ثمر الجوافة؟ فوائد صحية لا تعد ولا تحصى. الجوافة تنتمي الجوافة للفصيلة الآسية من النباتات، حيث إن هذا الجنس يضم أكثر من 100 نوع، وتترتب أوراقها باتجاه بعضها البعض، وهي بيضاوية الشكل، ويتراوح طول الورقة ما بين 5 إلى 15 سنت. وتعتبر شجرة الجوافة من الأشجار كبيرة الحجم التي تشغل حيزا كبيرا في أرض المزرعة أو الحديقة. الجوافة كما تتمتع بارتفاعات كبيرة، وتعتبر ثمرة الجوافة من الثمر التي لا تغطيها القشور مثل البرتقال، بل لها طبقة سميكة تشبه الجلد وتكون ملساء، وتحتوي من الداخل على عدد كبير من البذور الصلبة. وتعيش أشجار الجوافة في البيئات الاستوائية في أمريكا الجنوبية والوسطى وإفريقيا، وكذلك في فلسطين. وفي هذا الفيديو سوف نبين لكم أهم الفوائد الصحية لتناول الجوافة. أولا، ما هي القيمة الغذائية للجوافة؟ تعتبر الجوافة من أنواع الفواكه التي تحتوي على قيمة غذائية عالية، ويمكن أكلها طازجة أو من خلال إضافتها إلى أنواع العصائر الطبيعية المختلفة، أو من خلال تقطيعها إلى شرائح توضع في محلول سكري للحفاظ عليها وتناولها. ومن أهم المحتويات الغذائية في الجوافة إليكم ما يأتي. أولا، الأحماض العضوية في الجوافة، حيث يحتوي لب الجوافة على حمض المليك الستريك. ثانيا، الفيتامينات، إن ثمار الجوافة تحتوي على نسبة عالية من فيتامين ج، وتعتبر الجوافة من أغنى أنواع الفواكه بهذا الفيتامين، حيث أنه كلما زاد نضج الثمرة زاد محتواها من الفيتامين. ثالثا، مخزون السكر، تحتوي ثمرة الجوافة على أنواع متعددة من السكر، مثل سكر الجلوكوز وسكروز ومالتوز وفركتوز وأربينوز، حيث تحتل السكريات من كتلة الجوافة نسبة تتراوح ما بين 9% إلى 5%، وقد تزيد حسب نوع الجوافة. رابعا، الأملاح المعدنية، مثل أملاح الفسفور وأملاح الكالسيوم وغيرها. خامسا، المركبات الطيارة، حيث أنها مسؤولة عن النكهة لثمرة الجوافة. سادسا، الألياف الذائبة، ولعل أهمها مادة البيكاتين. فوائد تناول الجوافة، إن لثمار الجوافة العديد من الفوائد الصحية، وهذا نظرا لاحتوائها على الكثير من العناصر الغذائية المفيدة لصحة جسم الإنسان. وإليكم أهم فوائدها في النقاط التالية. الجوافة تحمي الجسم من الأمراض التي تصيب القلب، والوقاية من مرض السرطان. تعالج ألم الأسنان، وتستخدم في علاج الجروح. تقي من الإصابة من مرض الإسقربوط. تفيد مرضى السكرية وأكثر من غيرها من أنواع الفواكه بسبب قلة نسبة السكر فيها. تعالج الأشخاص المصابين بالإسهال، وتعالج أيضا أمراض الشتاء مثل نزلات البرد والسعالة خاصة عند الأطفال. ويقي تناول الجوافة من المشاكل التي تصيب الجلد لاحتوائها على الفيتامينات المفيدة للبشرة والجلد. وتفيد الجوافة أيضا المرأة الحامل وكذلك الأطفال في مرحلة البلوغ، وتستخدم في عملية دباغة الجلود وعمل الصبغات. وتعالج الجوافة مرض فقر الدم لغناها بالأملاح والمعادن. يكون عجبكم، ومش تنسوا اللايك كريم، ومش تنسوا تشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.